السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اهلا بكم في قناتي هيا نتعلم الأردية. اليوم سنتعلم اسماء الفصول. بسم اللہ الرحمن الرحیم. گرمی صیف سردی شتاء بہار ربیع خزاں خریف بارش مطر بادل غیم دھوپ شمس دھند ضباب ٹھنڈی ہوا نسیم آندھی عاصفۃ کڑک رعد چمک برق سیلاب فیضان طوفان ژالہ برد. هذه بعض الكلمات لأسماء الفصول ومتعلقاتها. شكرا لكم على مشاهدة المقطع. إن أعجبكم هذا المقطع فالرجاء منكم دعم القناة بالاشتراك والإعجاب والتعليق والنشر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.